ممنوع علينا نخرجوا بدون مبرر وبدون كمامه. ممنوع علينا نخرجوا من الحي ديالنا ونمشيو لحي اخر. السوق والبقال وال pharmacien كاين في دربنا، علاش نقلبوا عليه في حي اخر؟ راه عيب، راه عار. ما تنسوش تابوناو في la chaîne YouTube وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. ايام 24، عيونكم التي لا تنام.